السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في فيديو رقم 14 من الحصص التطبيقيه اللي تندير معكم. دونك كيف ما عودناكم دائما جوج ديال لي فيديو تقريبا جوج ديال لي بريباراسيون في كل فيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد بسكوي برونيز. كيف ما كتعرفوا انه ضروري من تواجد لينوا الكركاع دونك تيكون شوكولا، ومن بعد غادي نشوفوا العجينه المرقه او لا بات فيلتي اللي كنكلاسوها في لي بات سيش. غنشوفوا لا تكنيك ديال الفيلتاج او التوراق، ونهضروا شويه على لي برودوي اباز ديال لا بات فيلتي. دونك بالنسبه للبسكوي برونيز ديالنا غادي نحتاجوا 4 ديال البيضات، غادي نحتاجوا كذلك 200 غرام ديال السنيده، 120 غرام ديال الكركاع اولا لينوا، 100 غرام ديال لافارين، 180 غرام ديال الزبده اللي ديجا ذوبنا وغادي نعاودوا نذوبوها غير باش نربحوا الوقت، وعندنا 260 ديال الشكلاط. دونك الزبده ديالنا كنديروها فوق البوطه انها تسخن باش كنسهلوا لنا العمليه ديال الذوبان ديال الشكلاط، او ميم طون نستغلوا الوقت. دونك غادي نديروا البيض ديالنا يتمونطا فاسون جينواز. دونك من لاباري ديال البيض ديالنا كتولي خليط واحد، كنزيدو السكر سمول امبلوي، فوالا. دونك تخليو الخليط ديالنا يتمونطانا جينواز، يعني لي زو كيتمونطانا فاسون جينواز. او ميم طون دونك الزبده ديالنا ملي كتذوب بيان سور سخونه كنكبوها على الشكلاط. دونك باش كنسهلوا علينا الذوبان ديال الشكلاط، لان الشوكولا غيش كيف ما كتعرفوا كيدوب في درجه الحراره 50 55، والزبده دونك كتكون فيها تقريبا واحد 90 حتى 100 درجه الحراره. دونك كيسهل لنا اننا نذوبوا الشكلاط ديالنا يعني بسهوله. دونك هنايا تنحركوا لاباري ديال الشكلاط بالزبده، دونك اولا نقدروا نقولوا كنبردوهم يعني بطريقه غير مباشره. لو تيرم كيتسمى فاني. دونك فاني صوص ولا اون كريم شود، سي روميي اون كريم ولا اون صوص شود جوسكا لا ريفروديسمون كومبليت ديال لاباراي. دونك تنحركوها بهذا الشكل هذا حتى كتبرد لينا لاباراي. دونك باش ما نطيحوش في لاكواغيلاسيون ديال لي زو دائما، لان البيض تيكون فواحد درجه الحراره يعني ديال الثلاجه اللي فيها -5، يعني من -1 -5 لا ريفريجيراسيون. بيان سور الا عطينا درجه الحراره مرتفعه دونك يقدر يوقع لنا لو شوك تيرميك انه يقدر يطيب لنا البيض، وكنطيحوا في لاكواغيلاسيون ديال لي زو. دونك تنبقاو نحركوا لاباري ديالنا بهذا الشكل هذا حتى كتبرد. دونك خليكم معنا، من بعد ما تبردنا لاباري نرجعوا نكملوا لا تكنيك. دونك من بعد ما برداتنا لاباري ديالنا دونك غادي نزيدوها على لي زو اللي ديجا قلنا مونتي فاسون جينواز. فوالا. من بعد كندخلوا ليها لا فارين مع لينوا، من الاحسن نخلطوا لا فارين مع لينوا بهذا الشكل هذا، لان الا حطينا الكركاع بوحدو دخلنا لاباراي دونك الكركاع ثقيل واحد شويه غادي يهبط لينا مباشره للقاع ديال لاباط. دونك تقدر لاباط مثلا الكركاع يتحرق بالزربه
دونك قبل لاباط. هذا علاش كان من الاحسن نخلطوه بهذا الشكل هذا دونك مع الدقيق، دونك باش بحال كيتونغوبا بداك لا بودغ. وكيف ما كتعرفوا لي بودغ انهم تيكونوا تقارين واحد شويه، يعني صعيب باش يهبطوا لتحت في وسط الليكيد. دونك باش في لا كويسون تيبقى لنا داك لي نوا دونك محطوط بواحد الطريقه اللي هي عشوائيه وما تيكونش متساوي في القاع ديال البسكوي ديالنا. دونك البسكوي ديالنا هو هذا. نوجدوا لي بلاك ديالنا، كنوجدوا بيان سور بلاك افور مع طاب كويسون، وكنشوفوا الاطار اللي نقدروا نديروا فيه البسكوي على حسب واش بغينا نخرجوه يعني كوم ان بتي فور، يعني كنديروا في واحد الكادر اللي هو كبير، نقدروا نديروه في واحد الاطار اللي هو صغير باش نمونطوا به واحد الكاطو. دونك خليكم معنا نوجدوا الاطار ديالنا ونرجعوا نكملوا لا تكنيك. دونك دابا ندوزو نشوفوا كيفاش نعمروا لي مول ديالنا. دونك انا اختاريت هنا 3 ديال الاطارات، جوج نقدروا نستعملوهم كوم فون ديال واحد لونترومي اللي نقدروا نصوبوه، واطار كبير دونك نقدروا نديروه على اساس البتي فور. فوالا كيف ما كتشوفوا دونك لاباري ديالنا تقريبا ايغاليزات شدات لا فورم ديالها. دونك تنكملوا بهذه الطريقه هذه حتى كنسالوا دونك الاطار كله تنملؤوه وندخلوهم يطيبوا 170 درجه الحراره تقريبا واحد 13 دقيقه. دونك من بعد ما طيبنا البسكوي ديالنا، دونك كيف ما كتشوفوا بين لي زاسيوس ديال البسكوي برونيز لنا كيف ما كتشوفوا المكونات كلهم عندنا، يعني نقدروا يعني نكونسوميوهم هكاك يعني كرو طريين الا البيض. دونك لوبجيكتيف عندنا في البسكوي برونيز هو لا ستيريليزاسيون ديال لي زو. دونك الا شفتوا بحال هكا دونك تيبان لنا مازال المويلو مازال طب، يكفي اننا نبازيو على لا كويسون. الوغ نكونترول لا كويسون ديال البسكوي برونيز بهاد لا كروت هادي، هاد القشره الفوقانيه. دونك الا تكونت هاد القشره كنعرفوا البسكوي ديالنا راه طيب. بارفوا نقدروا نقيسوه يبان لنا مازال بحال الا خضر، دونك الا خلينا مده طويله في الران حتى يقصح هذاك لو فون ديال البسكوي، يعني الوسط ديالو هنايا لو سونتر ديال الميليو ديالو. دونك ملي غادي ندوزو لا ريفروديسمون ديال البسكوي غادي يكون قاصح يعني فات فيه طياب. دونك لا كويسون ديالو نورمال هي هادي، غير الفورماسيون ديال هاد لاكروت القشره الفوقانيه دونك تنحبسو. دونك من بعد ما كنخرجوا في الفران مباشره تنحاولوا نهبطوا له هاد الجناب واحد شويه. دونك سيرتو الا كنا غادي نستعملوا واحد لاموس. دونك تنمشيو بهاد الطريقه هادي حتى لافان ديالو، تنخليو البسكوي ديالنا يبرد وندوزو مباشره نشوفوا لاباط فيوتي. دونك الجزء الثاني من الفيديو ديالنا غادي نشوفوا ولا غادي نطرقوا لاباط فيوتي اولا العجين المرقه. دونك غادي نهضروا شويه على لاباط فيوتي، شنو هما لي برودوي اباز ديال لاباط فيوتي، وغادي نشوفوا لي كومبوزون ديالها ولا تكنيك كيفاش يعني نورقوا العجينه ديالنا. دونك مقادير غادي نحتاجوا 500 غرام ديال الدقيق، لا فارين درنا ديجا في لاكيف. غادي نحتاجوا 380 غرام ديال المارغرين، غادي نحتاجوا 10 غرام ديال الملحه و250 غرام ديال الماء. بالنسبه لهاد لا فارين غادي نديروها على حساب الفلوراج ديال لو بوست طرافين اللي غندوزو العمليه ديال التوراق. دونك تنزلوا الملحه ديالنا على لا فارين. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا لو بيتريساج،
ولكن لو بيتريزاج كنقصدو به هنا غير لو غاسومبلاج لاباط فيولتي ما خصهاش تدلك بزاف. كاين دو ميثود، اما كنحترموا لا غوسيت يعني كيف ما شرحنا في الاول ديال الفيديو. بارفوا يعني كنعبروا الدقيق وكنساو شحال عبرنا، دونك دائما الدقيق عنده علاقه بالمارغرين، يعني كاينه عمليه حسابيه كيلو كنديروا فيها 750 غرام، دونك بعد خاطر كنساو شحال ديال الدقيق درنا. دونك في هذه الحاله هذه نقدروا نعتمدوا على لو بلون بي، يعني كنشدوا لاباط ديالنا او لا دي ترومب كنقصدوا بها هو لو راسومبلاج ديال لا فارين بلس لو بلس سيل. دونك كنشدوا ديك لا دي ترومب تنعبروها، والبول اللي لقينا تنقسموه على جوج وكنديروه مارغرين. دونك مارغرين دو بريفيرونس تكون يعني متلوقه كيف ما كتشوفوا، عطيناها هذا الحجم مربع، دونك باش نشوفوا كيفاش ندخلوها في وسط لا دي ترومب ديالنا. بالنسبه لاباط فيولتي كنعجنوها على جوج ديال الطرق اولا تنخدموا على جوج ديال الطرق. دونك كنخدموا يعني كنورقوا هاد التوراق الفيلطاج، اما تنديروا لها واحد فيلطاج كلاسيك او لا فيلطاج على الانفيرس. دونك الفرق بيناتهم ان الفيلطاج كلاسيك تندخلوا المارغرين في وسط لا دي ترومب اللي كيف ما شرنا ان لا دي ترومب كتكون من الماء ولا فارين والملحه، او لا على الانفيرس يعني لو كونترير كنصوبوا لا دي ترومب وكنطلقوا لا ماتيير غراس ديالنا وتنديروها في وسط يعني العجينه كنديروها في وسط الزبده وتنغطيوها وكنكملوا له التوراق. يعني دائما ماتيير غراس كتكون عندنا هي اللي على برا. بيان سور نقدروا نخدموها نوار، دونك الا بغينا اون بات فيولتي نوار كاين اللي تيدخل الكاكاو مع لا بات هي او كونترير، دونك دو بريفيرونس الكاكاو نخدموا مع لا ماتيير غراس، يعني نحصلوا على واحد ماتيير غراس في لا كولور نوار عاد كندخلوها للعجينه ديالنا. دونك نكملوا بهذه الطريقه هذه حتى تجمع لنا لا بات ديالنا ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التوراق ان شاء الله. دونك لا بات ديالنا بريسك دونك واجده، فوالا. دونك كتولي لنا اون سول بول، دونك كره واحده كيف ما كتشوفوا. بعد خطرات نقدروا نطيحوا في دي بروبليم صغار، يعني واخا كنديروا الكميه ديال الماء اللي شرنا ليها يعني اللي عندنا في لاغوسنا في الاول ديال الفيديو العجينه ما كنلقاوها ما تجمعش، دونك كاين بروبليم في لا فارين. نقدروا نلقاو لا فارين بون كاليتي او لا واحد لا كاليتي اللي هي ناقصه واحد شويه. دونك في هذه الحاله هذه كنزيدوا واحد شويه ديال الماء وكنحاولوا نخدموها اكثر، دونك تنحصلوا على واحد لابول اللي هي بحال هكا، دونك اون دي ترومب ولا اون بات اللي هي هوموجين. دونك تنديروا لها واحد لانسيزيون وندخلوها، دونك تروبوزا واحد ثلث ساعه. فوالا تنخليوها تستراح ثلاجه ثلث ساعه، من بعد غادي ندوزو للعمليه ديال التوراق ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا لا دي تروب ديالنا تروبوزا في الثلاجه قلنا واحد ثلث ساعه، دونك غادي نحيدوها من البابي فيلم، دونك وندوزو العمليه ديال التوراق ان شاء الله. دونك كنفلو لو بوست طرافاي ديالنا لا فارين، دونك تنشوفوا هاد لي بارتي هادو اللي عندنا هنايا كنحاولوا نطلقوا، دونك كل بارتي كنحاولوا نطلقوها بوحدها تقريبا بحال شي اونفلوب. دونك الجوا ديال البرايله فتحناه تيعطينا هذا الشكل هذا. دونك دائما تنخلو لو سونتر دونك نومبيوه شويه، تنحطو المارغرين ديالنا تنحاولوا نعطيوها لا فورم ديال كاري. فوالا دونك تندوزو للعمليه ديال اونفلوبي. دونك اونفلوبي يعني تنغطيو على المارغرين ديالنا او على ماتيير غراس. دونك تنقلبوا لاباط ديالنا ربادوره، تندوزو العمليه ديال طابوتي. دونك لوبجيكتيف عندنا هنايا هو لا ريبارتيسيون ديال الماتيير غراس في لاباط او لا فادي تروم. من بعد كندوزو العمليه ديال التوراق. دونك تنطلقوا لاباط ديالنا تقريبا بهذا الشكل هذا. دونك دائما كنحاولوا على المستوى يكون يعني يكون بالطول. دونك تقريبا كيف ما كتشوفوا تقريبا العرض
3 المرات الطول تقريبا. دونك تندوزو للطريقه ديال التوراق. دونك تنخلو لاباط ديالنا بهذه الطريقه هذه. دونك الا بغينا نديرو الفيولطاج سامبل، دونك تنجيبو لاباط ديالنا تقريبا النص وتنعاودو نسدو عليها بيان سور، تنحيدو هاد لافاغي اللي كاينه الفوق باش لاباط تلصق لينا. دونك هنا فيولطاج سامبل. دونك سامبل كنديرو 6 ديال التوريقات او 6 ديال العمليات بحال هكا بهذا الشكل هذا. دونك الا جينا تنلفوها على 3 كيف ما كتشوفوا معايا. بالنسبه لنا بغينا نخدموا الفيولطاج دوبل. دونك دوبل تنجيبو لي دو كوتي للنص تقريبا ديال لاباط وتنعاودو ونتنيوها دونك بهذا الشكل هذا على 4. سي بون. دونك لي تور سامبل تنديرو 6 ديال لي تور. بالنسبه لي تور دوبل كنديرو 4 ديال لي تور. بمعدل كل تور دوبل كيعطينا 1 ونص سامبل. دونك في التوتال كنحصلوا على 6. دونك حنايا غادي نديرو اليوم فيولطاج ميكس، يعني غنديرو نص ديال التوار دوبل ونص ديال التوار سامبل. خليكم معنا نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نتنيو. دونك غادي نديرو التور سامبل غنبداو به هو الاول. فوالا كنقلبوا لا دي ترومب ديالنا او لا باطون ديالنا 4 دورة، يعني الفتحه تكون على اليمين. بالنسبه لا باطون او لا دي ترومب، يعني الفرق بيناتهم ان لا دي ترومب كيف ما قلنا هي الخليط ديال الدقيق والماء والملحه. ملي كنزيدو على ماتيغ غاس دونك تتولي لنا الباطون. دونك تنخليوها بهذه الطريقه هذه. كنماركيو بان درنا التور الاول وكندخلوها ثلاجه السراح ربع ساعه. دونك بعد ما خلينا لا باطون ديالنا او لا بات فيولتي ديالنا تستراح في الثلاجه لمده ديال ربع ساعه. يعني لا بات فيولتي كتكون من لا دي ترومب بليس ماتيغ غاس. دونك الا خلطناهم كيعطيونا كيف ما قلنا اون باطون. دونك تنفلوريو البوز ديالنا دائما وتندوزو التور الثاني. دونك دائما الفتحه كتكون على اليمين. دونك كيف ما قلنا الا بغينا 6 ديال لي تور سامبل دونك تنتنيو على 3، بينا لي تور دوبل تنتنيوهم على 4. دونك حنايا غادي نديرو واحد سامبل واحد دوبل، يعني في التوتال غادي نديرو 2 ديال لي تور دوبل وغنديرو 3 سامبل باش نحصلوا على 6 دائما. دونك درنا الاول سامبل، الثاني غادي نديروه دوبل. فوالا كنقلبوها 4 دورة دائما، يعني هاد الفتحه هادي تكون على يدنا اليمين. دونك تماركيو 2 نورمالمون هنا كاين 2 ديال لي تور اونس. غادي نبقاو ماشيين بهاد العمليه هادي حتى نكملوا 6 ديال لي تور. ا كونديسيون ما بين تور وتور خاصنا نخلو لاباط ديالنا تروبوزا تقريبا واحد ربع ساعه. بالنسبه للاستعمالات ديال لاباط فيولتي نقدروا نسويو بها ميلفي فرونجيبان او لا جالوزي لان كتعمرنا بلا كريم فرونجيبان. نقدروا نصاوبوا بها لي غاليت لي شوسون لي بيتي في اونترومي فرونجيبان. دونك كاين بزاف ديال الاستعمالات ديالها. كمان نقدروا نستعملوها في لي برودوي صالي، يعني في الاول ديال البيتريساج لا فارين تنخلطوا مع شويه ديال لي زيبيس. دونك مثلا الملحه والبزار شويه ديال الزعتر او زيدره وتنخدموا بها يعني لي سالي لي شوسون او لي غاليت او لي جالوزي سالي. دونك خليكم معايا نرجعوا لاباط ديالنا تستراح للثلاجه لمده ديال ربع ساعه ونشوفوا التور الثالث ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا لاباط ديالنا تروبوزا، بعد ما درنا تو سامبل تو دوبل، دونك نفس الطريقه تنحاولوا ما امكن ما نرقوهاش بزاف. دونك بيان سور ملي كنساليو ضروري نحيدو هاد لي زاكسيدون ديال لافارين. دونك غادي نديرو تور دوبل. فوالا دونك درنا 2 ديال لي تور دوبل اللي كيعطيونا 3 سامبل ودرنا واحد سامبل. صافي دير التوتال درنا 4 ديال لي تور هنايا. دونك تنبوانتيو 4 ديال لي تور، خليوها تستراح ربع ساعه ونرجعوا نشوفوا التور الخامس والسادس ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا تستراح ربع ساعه في التور الرابع دونك ندوزو مباشره للتور الخامس. دونك دائما كنفلوريو لو بوست طرافاي ديالنا.
دونك دائما لاباط فيلتي كنحاولوا نطلقوها غير بالطول، نحاولوا ما نعطيوهاش العرض. هنا لوبجيكتيف ديال الطول والعرض هو العلاقه بيناتهم هي فاش كنديروا البلياج وكنحاولوا نقلبوها 4 ذراع على يدنا ديال اليمين. دونك دائما كنخدموها بالطول والعرض. دونك التور الخامس ديالنا غادي نديروه بسامبل. فوالا غادي نقلبوها 4 ذراع كيف ما شفتوا معايا. الا فتحنا هنايا غادي نلقاونا كنطلقوها بالعرض. دونك كنخليوها دائما دونك في الطول حتى كنديروها 4 ذراع كنطلقوها نوجدوها للتور الموالي. دونك درنا 5 ديال لي تور دو بريفيرونس. لاباط فيتي الا كنا بغينا نستعملوها دونك شي بريباراسيون من الاحسن لاباط خاصها تربوزا مزيان، نحبسوا عند التور الرابع ولا الخامس حتى لو مومون ديال ليتيليزاسيون ديال لاباط فيتي عاد كنكملوها في الطاجيره. دونك حنا غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، غادي نحبسوا عند 5 ديال لي تور، بقى لنا تور واحد. دونك غادي نخليوها الفيديو الجاي ان شاء الله اولا الحلقه الجايه ان شاء الله. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. اللي طرقنا فيه جوج ديال لي بات اللي هو البسكوي برونيز مع لاباط فيتي، وشفنا طريقه تحضير ديال لاباط فيتي. موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.